يعطيكم ألف عافية. وصفتنا لليوم إن شاء الله رح تكون الكيك الإسفنجي. في وصفات كثير للكيك بس اليوم رح تكون وصفتي الأولى معكم. طبعا هاي الوصفة من أقدم الوصفات اللي أنا بعملها للكيك الإسفنجي، وصفة جدا ناجحة وطعم الكيك فيها جدا شهي. وصفة ممتعة، تابعوها معي خطوة بخطوة وتعالوا نشوف طريقة العمل. في البداية هون رح نحضر للطحين. بالنسبة للطحين هون رح نحتاج كاس ونص من الطحين. في البداية حطيت أول كاس، النص الكاس رح أقسمه بين الطحين والنشا. كمية النشا اللي أنا استخدمتها هون معلقتين كبار. النشا مكون أساسي بالوصفة. رح نحتاج كمان هون البيكنج باودر معلقة كبيرة، أنا هون استخدمت معلقتين صغار. هل هون رح أنخل الطحين، ولازم تنخلوا الطحين كتير منيح. هيك عندي الطحين جاهز بخليه على جنب، وهلا هون رح أحضر للبيض. بالنسبة للبيض هون رح نحتاج 6 حبات من البيض. طبعا أنا فصلت البياض لحال والصفار لحال. مع الصفار هون رح أحط معلقة صغيرة من الفانيلا البودرة، ورح نحتاج معلقة صغيرة من عصير الليمون. نخفقهم. في البداية بيكون عندي الخفق على سرعة واطية، بعديها بنعلي السرعة. نستمر بالخفق. أول ما أشوف عندي لون الصفار بلش يفتح، راح أنزل السكر. بالنسبة للسكر هون راح نحتاج كاس من السكر البودرة، بس أنا هون الكاس شلت منه معلقتين كبار. ممكن تستخدموا حد 3/4 الكاس من السكر. طبعا بالنسبة للسكر رح ننزله شوي شوي. رح نحتاج هون نص الكمية مع الصفار، ونص الكمية رح نحتاجها مع بياض البيض. نستمر بالخفق. أول ما أشوف عندي لون الصفار صار كريمي بهذا الشكل، رح أنزل المي. المي هون رح نحتاج 3/4 الكاس من المي. المي اللي استخدمتها هون هي المي الباردة. بننزلها على مراحل مع الاستمرار بالخفق حتى تخلص عندي كل كمية المي. رح أحكي شغلة بالنسبة للبيض، شرط أساسي لازم يكون عنا بدرجة حرارة المطبخ. بعد ما ننزل كل المي بنستمر بالخفق مدة دقيقتين حتى يثقل مع الخليط. رح أورجيكم كيف رح يصير معنا. طبعا بكون معنا ثقيل بهذا الشكل. هيك عندي الخليط صار جاهز، وهيك عندي القوام ممتاز. ما شاء الله، هاي الكمية من الصفار والنص كمية السكر و3/4 الكاس من المي. هلا هون رح ننزل الطحين. بالنسبة للطحين هون طبعا أنا نخلته مرتين، وهاي المرة الثالثة. شرط أساسي لازم تنخلوا الطحين كثير منيح، يعني تنخلوا أكثر من مرة بيعطيكم نتيجة أحسن. طبعا بننزله بننزل كميات، بننزل كمية بندخلها، بعديها بنقلبها، بنقلب من فوق لتحت حتى تختفي عندي كل كمية الطحين. الطحين اللي أنا استخدمته هون هو طحين متعدد الاستعمالات، ولازم تقلبه من تحت حتى ما يكون الطحين بقاع الصحن. هاي الكمية الأخيرة. طبعا إذا حسيتوا الصفار معكم صار ثقيل خلص وقفوا. الكمية اللي بتضل بنحطها مع بياض البيض. لازم ما تنزلوا الدفعة الثانية إلا حتى تتأكدوا إنه الطحين عندكم ذاب. طبعا هاي الخطوات كتير مهمة. هيك عندي قوام الصفار صار ممتاز، بطل يتحمل أكثر من الطحين. الكمية رح تضل معي هون، رح أنزلها مع بياض البيض. هلا هون بخلي الصفار على جنب وبحضر للبياض. طبعا هون نفس الشي استخدمت بياض 6 حبات مع معلقة أو ربع معلقة صغيرة من الملح. نخفقهم. الخفق بكون عندي على سرعة واطية في البداية، وأول ما يبلش يتكاثف بعلي السرعة على الأخير. هلا هون رح أنزل كمية السكر. طبعا بنزلها كمان معلقة معلقة. هون كمية السكر نص كاس. ممكن تستخدموا السكر الخشن بس يكون ناعم، بس الأفضل للوصفة إنكم تستخدموا السكر الناعم البودرة. هون كمان رح أنزل الطحين. مدة الخفق تقريبا أخذ مني البياض حد 6 دقائق.
رح أورجيكم القوام اللي لازم يكون فيه البياض، يعني لازم يكون قوامه سميك. طبعا هون لما حسيت إنه البياض ارتفع معاي حطيت معلقة صغيرة من عصير الليمون. عصير الليمون هو بيحافظ على ارتفاع البياض. رح أورجيكم القوام، قوامه لازم يكون معنا كثيف. هيك عندي القوام ممتاز. هلا هون ببلش أنزل البياض فوق الصفار، نفس الشي بننزل كميات بسيطة ومنقلب. التقليب هون لازم تقلبوها شوي شوي. راح أحكي ملاحظة مهمة بالنسبة لطريقة الخفق. في ناس كثير ما بتفصل البياض عن الصفار. هاي الحالة ممكنة بس يكون عندكم العجانة وطريقة الخفق فيها بتساعد كثير إنكم تاخذوا نفس النتيجة. لكن في حال استخدمتوا خفاق الكيك العادي، الأفضل إنكم تفصلوا البياض لحال والصفار لحال. بالنسبة للقالب هون استخدمت قالب حجم 26 سنتي. طبعا بطنته بورق الزبدة ودهنته دهنت الورق كمان نفسه بالزبدة. هون نزلت كل الكمية، بنرتب الوجه. ولازم تخبطوا القالب 3 مرات حتى يطلع منه الهواء الزيادة. هلا هون رح أدخله الفرن. بالنسبة للفرن رح يكون عنا على درجة حرارة 180، الرف الوسط. المدة أخذ مني 35 دقيقة بالضبط، بس لازم تختبروا الاستواء قبل ما تطلعوه من الفرن. ممكن تفتحوا عليه بعد نص ساعة، بس لازم تختبروا الاستواء. إذا ما استوى معكم بترجعوا بتخلوه بالفرن. هيك عندي طبعا أول ما طلعته من الفرن قلبته وهو سخن. رح أحكي ملاحظة بالنسبة للشبك. طبعا أنا هون دهنته بالزبدة حتى ما يلزق وجه القالب فيه وحتى تاخذوا هذا الشكل. بالنسبة للتقطيع الأفضل كل ما تركتوا الكيكة تبرد بتاخذوا نتيجة أحسن بالتقطيع. أفضل تقطيع هو ثاني يوم، بتاخذوا نتيجة أفضل للكيك. إن شاء الله رح أنزل لكم فيديو بالكريمات اللي أنا استخدمتها، بالحشو اللي استخدمتها. طبعا عملت كيك جدا بسيط وطعمه جدا شهي. إن شاء الله رح أنزل لكم إياه بعد هذا الفيديو. هذا الفيديو رح يكون حصرا فقط للكيك الإسفنجي. بتمنى إنها عجبتكم الوصفة، وبتمنى كمان إنه الفيديو عجبكم. ما تنسوا دعم القناة والاشتراك فيها، ويعطيكم ألف عافية.